السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وكلكم على خير، وهذا الفيديو يلقاكم 5 5 وديما باحوال طيبة. فيديو جديد ونهار جديد، كنتمنى يعني الكل يكون بخير وعلى خير مع هذه الاجواء البارده، يعني اللي جا في وقته ما يتلام كما كنقولوا. كاينه شوية ديال السمراء، كاين شوية ديال البرد، كاين يعني راكم عارفين كلشي، يعني كلشي باردة عنده الدنيا وكلشي عنده البرد. المهم ما علينا الا نقويو راسنا براسنا. البنات اللي عندهم وليدات صغار، يعني بالنسبة للماكله هكا سخونة، شي حاجة اللي فيها هكا اللي غادي تروق لهم الجسم وغادي تسخنهم وتدفيهم، هذا هو اللي تعتمدوا عليه بشكل كبير. بالنسبة للزيت البلدية وداك الشيء كثروها، يعني واخا ما كايناش هي راه قليله هذا العام، ولكن كثروها يعني الاطفال ديالكم في الطياب، لان ما كيبغيوش ياكلوها مباشرة، باش هكذا المناعة شوية تكثر عندهم وما تكونش عندهم الامراض كثيرة، ولا مرضوا لا قدر الله ما تكونش واحد الاشياء اللي هي وخيمة عليهم، يعني واحد المرض يعني يشد فيهم ويكون عليهم كثير، يكونوا كيحاربوا شوية هكا المناعة بديك الزويته اللي كديروا ليهم، ديك التويمه في الزيت البلدية بالليل، داكشي يعني كلشي اللي ما هو تقليدي حتى هو كيعاون شوية الاطفال. المهم كنتمنى ما يدي منا الحق لا باطل كما كنقولوا، نمرضوا ونوضوا وعاود نطيحوا، والطيحه اللي ما كتقويش راها ماشي طيحه كما كنقولوا، وهذا هو اللي كاين. الله يشافينا ويشافيكم. بالنسبة لكم الاخوات ديالي الزوينات، من بعد فحطيت هذا الفيديو هذا السابق، جاوني بزاف ديال التعاليق بعض الاخوات وبغيت نجاوبهم، يعني اكثر هي كيسولوا على شي اشياء اللي هي ماشي في العلم ديالهم وكنخاف يديروها، ولهذا خرجت بهذا الفيديو باش نجاوبهم ونخليهم على راحتهم ونقول لهم بزاف ديال الاشياء من خلال هذا الفيديو، وباش هكذا يساعدوا راسهم وما يمشيوش غالطين، يعني كما هكا غادي يمشيو، يعني ملي غيسمعوا اشياء اللي هي ذو تجربه وخصائص يعني اللي احنا فايتين بها، ما غاديش يديروا شي حاجة اللي ماشي هي هذيك. التعليق الاول كانت قالت لي فيه واحد السيدة ان يعني واش ملي كتمشيو زعما كيعطيوكم ال bottes، كيعطيوكم الوانطيس باش كتخدموا الليكات، كيعطيوكم، راه كنقول لكم راه والو ما كاينش المعطى، المعطى من عند الله سبحانه وتعالى. راه المعطى فاش كاينه في السكن بوحدو فقط، السكن اللي هو يعني دايرة الدولة مشروط في الوثائق اللي هو السكن مجاني، المجانية كاينه غير في السكن فقط، حتى الموضوع كيتخلص عندكم يعني من فلوسكم وما كتحسوش به، لان راه نتوما اللي كتضيعوه بطبيعة الحال، وانتوما اللي كتستغلوه، وانتوما اللي كتقيدوا شاعلين الضوء وطافيين الماء وزيد على ذلك. بالنسبة للوانطيس وال bottes وهادو اشياء يعني راها ماشي شي حاجة صعيبة، راه سهلة وحتى في الثمن ديالها راها ماشي شي حاجة. كنتمنى البنات اللي يعني اللي غالطين في هاد الاشياء وكيحسب لهم كلشي كيتعطى، راه ما كاين حتى شي حاجة فابور كما قلت لكم، راه كاين السكن فقط مجاني. بالنسبة لل transport اللي كيديكم الخدمة هو حتى هو اللي مجاني. اما بالنسبة للشراء ديالكم، شي حاجة كتستعملوها، شي حاجة كتخدموا بها، شي حاجة غتشريوها لروسكم، شي حاجة غتشريوها في الدار عندكم تما في la casa باش نتوما ناعسين غتنعسوا عليها ولا غادي تفرشوها، ولا داكشي كله خارج الاطار وخارج الحسابات اللي دايرين لكم هما في الوثائق. الوانطيس، غانا نتكلم على الوانطيس. الوانطيس هما دوك الليكات باش كنخدموا الفريز، يعني راه واحد الباكيه كبيرة راه كدير ما بين 60 اورو كدير 10 اورو، ماشي 60 اورو عفوا، 6 اورو ل 10 اورو، 1200 ل 100 درهم، ماشي شي حاجة، ولكن راها فيها الليكات بزاف، فيها الوانطيسات بزاف. كل نهار كديروا وحيده، وكاين نهار اللي غادي تبقى لكم هذيك الوحيدة زوينة غتجيبوها وغادي تصبنوها وغتبقى لكم الغد ليه تزيدوا بها خدمة واحدة اخرى. هما على شكل بلاستيك، الا تقطعات هو هذاك، ما تقطعاتش المهم راه كتزيدوا بها نهار اخر ديال الخدمة. راه هي باكية كبيرة وما فيهاش مصاريف بزاف، كانت في الاول كدير غير 4 اورو، دابا ولات طالعه غادا وكطلع، لان كما كتعرفوا يا اختي راه العاملات كثارين تبارك الله، وكلشي باغي الوانطيس، كلشي باغي يغطي يديه، ولكن ملي كتغطيو يديكم راه كتحسوا براسكم بحال ما خدامينش ملي كتحيدوهم. هذا هو اللي كاين. بالنسبة لل bottes، ال bottes راه كتديوه من هنا من الاحسن. كنتمنى البنات يعني منين يعيطوا لكم بطبيعة الحال، والناس اللي غاديين دابا الله يديهم على خير. منين تحسوا براسكم يعني بقى لكم غير السفر، يعني ما كاينش عاد يعيطوا لنا، عاد يقولوا لنا عاد نمشيو نصوبوا الوراق وحنا نسبقوا البوط ولا سبقوا ال passeport باقي ما عيطوش لينا. فهاد الاشياء خاصكم تراعيو ليها، لان ال passeport راه واخا تيعيطوا لكم راه دغيا كيوجد، راني كنقولها لكم دائما باش ما تضيعوش فيه. ديك الفلوس اللي غادي تخسروا في ال passeport مثلا، ولا لا قدر الله ما كانش حتى شي حاجة، راه زايدة فيكم في اشياء اخرى تستعملوها ولا ديروها لوليداتكم. بالنسبة لل passeport راه هو دغيا كيوجد كما قلت لكم، والبوط راه هنا اسواق كثيرة وكبيره بزاف. كاين الباط على الاشكال، وكاينين اللي غادي تريحي فيهم رجليك، يعني غديريهم وانت مرتاحة، غادي تقيسيهم وانت مرتاحة. ماشي بحال غادي تمشي عاد تقيسي تما كبير ولا صغير، يعني ما غاديش يجيك، ولا غتجيبيه غير بالزربه غتجيبيه غالي، ولا يعني هو راه كيدير هكا شي 120 درهم تما كاينه، هنا كيدير 16 180 درهم، 100 درهم كاع تقريبا، وما غيوصلش ل 100 درهم، 80 درهم كاع 90 درهم. البوط مخير، كتاخدي على حساب العبار ديال رجليك وكتديه معاك وكتهناي وكتخرجي داك السوق يعني ناضي، كتمشي ناضيه. بالنسبة للاشياء الاخرى ديال الاثاث راني قلت لكم كتدي حاجة من الحاجة، والا ما ديتيش راه شناهو كلشي عندهم غير باورو، عندهم الفرشيطه باورو، عندهم السكاكن الصغار باورو، عندهم المعلقات الصغار باورو، عندهم المهم هاد التفاصيل ديال الماعن وداكشي ما غنهضروش عليها حتى تجيو غاديين ان شاء الله وتصوبوا الدواسه ديالكم بالنسبة للجدادات، وعاد نهضروا على الوثائق في الاول، وعاد نهضروا على المسائل اللي هي ولا بد منها. نهضروا على بالنسبة للتعاليق اللي سولاتني الاخت وقالت لك اللي فابور، راه حتى من ديك اللبسه ديال الشتا، داك الجيلي راكم عارفين، والسروال ويعني المباش ديال الشتا باش كتخدموا واخا تكون الشتا، لانهم هما ما كيعرفوش شي حاجة سميتها الشتا، راه واخا تكون الشتا راكم غتخدموا، لان la serre كاينه مغطيه الفريز، فانتم كتخدموا كتخرجوا ملي تخرجوا على برا راكم كديروا الفريز عليه الميكات كيعطيوهم لكم هما، ولكن اللبسه اللي كتلبسوا نتوما راه هي كتكون على حسابكم، كيجيبوها لكم هما من الشركة، ولكن كيقطعوها لكم في الاخر ديال الكنزه ولا في الاخر ديال الشهر، راه كيقطعوها لكم همايا من فلوسكم. هذا فقط غير التوعية والتحسيس وصافي، باش هكذا الامور تكون باينة عندكم، ما تكونش مخربقه لكم في الدماغ ديالكم. بالنسبة للاشياء الثقيلة بحال الفراش اولا الكامه هي اللي غادي تكون عندكم تما. بالنسبة للغطاء راه هو تما موجود، راكم غادي تشريوه كما قلت لكم، راه موجود عند المغاربة، المانطات كي دايرين كلشي كاين. بالنسبة للكوكوط سواء بغيتو تديوها من هنا سواء بغيتو تشريوها من تما، راه كلشي موجود كاين هنا وكاين لهيه. ولكن بالنسبة للحاجة اللي هي ولا بد منها كما قلت لكم، هما دوك العطور اللي ما كاينينش تما، العطريه ديالنا، القهوة هكا معطره، شي حاجة اللي هي دايزها الكلام، اللي هي عندها واحد الصلة بين حنا المغاربة والمغربيات وكتعجبنا بزاف. كنتمنى نكون ما نسيتش شي حاجة، راني بزاف ديال التعاليق كاينين، ونتمنى كل وحده نجاوبها على حده باش هكذا تمشيو واخدين فكرة ومرتاحين، وما تقولوش هذه لا غادي تعطينا مجانا وتمشيو غالطين فيها. فما كاين حتى شي حاجة مجانية، كاين غير السكن مجاني وكاين transport هو اللي على حساب المشغل. وكنتمنى لكم هاد السنة تدخل عليكم بالصحة وبالسلامه وبالخير وبالتيسير، وتخدموا وتجيو فرحانين ناشطين ماشطين، وتقولوا لنا اختي جميلة حنايا مشينا وخدمنا ورحنا على خير وبخير. وكنتمنى ربي يشافينا من هاد البرد يهزو علينا خلاص. وانتم المهم اللي وصلتها شي حاجة بالتعليق ديالكم مع الاخوات ديالكم، راكم كلكم وصيتكم باش هكذا تكون بيناتكم واحد المعلومات، تفرقوها بيناتكم هذه المعلومة اللي كتكون جات عندكم، يعني لا القدام ولا الجداد. بالنسبة للقدام راه غادي يبداو la liste ديالهم يهبطوا، غادي يعيطوا لهم ان شاء الله. باش ما نطولش في هذا الفيديو، بارك عليا حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. كنتمنى لكم حظ موفق، ما تنساوناش من الدعم ديالكم والتعاليق الزوينة والتشجيعات ديالكم الكبرى. تهلاو ليا في راسكم والى اللقاء.